وسهلا فيكم. معكم محمد. النهارده زي ما انتوا شفتوا بداية الفيديو، أول حاجة هجيبها على القناة أو أول حاجة اشتريتها على القناة. ناس كتير اشتكت من الصوت، إن الصوت مش مسموع أو كل. فالنهارده جبنا ميكروفون جديد بويا. دلوقتي المفروض ان نعمل انبوكسنج للمايك الجديد. بعد ما نعمل الانبوكسنج نشوف جودة الصوت. عملنا انبوكسنج للمايك وديكوا سامعين جودة الصوت. اركب المايك واشوفكم. نسمع الصوت. المايك هياكل مني حته. انا بتهيألي فرق الصوت واضح. اتمنى ان انا اقدر اوصل لكم فكرتي، واتمنى ان انا اقدر اخليكم تتابعوني على القناة. كان معكم محمد يوسف، مع السلامة.